ذات يوم طلبت حسناء من أمها أن تشتري لها أسداً صغيراً لتقوم بتربيته في حديقة المنزل بجانب قفص الدجاج الذي تربيه جدتها. فضحكت أم حسناء وقالت لابنتها الصغيرة: تعالي معي لنرى أين تعيش الحيوانات الأليفة والحيوانات غير الأليفة مثل الأسد. الحيوانات غير الأليفة مثل الأسد والنمر لا تعيش في المنزل، ولكنها تعيش طليقة في الغابة مثل مثيلاتها، كما يمكن أن تعيش أيضا في حدائق الحيوانات، ولكنها لا تكون طليقة، وإنما توضع في أقفاص حديدية قوية لأنها تسبب خطرا على الإنسان. أما الحيوانات الأليفة مثل الطيور والدجاج والبط فيمكن تربيتها في المنزل لأنها لا تسبب خطرا على الإنسان.